السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، تحية لمول الحوت، الله يدير لكم الخير والله يسهل عليكم. واحد واحد ما عرفتش صبحت شميشه في المرجة الزرقاء في مولاي بوسلام. الله يدير الخير جميع والله يسهل على الجميع. وحضروا راسكم شوية من البحر، الانسان ما يزهدش شي شوية، يحاول ما يبقاش يبين قدام صحابو انا راه كان اللي زعما كيجيبها غير في راسك. خلي على هذيك المثل اللي كيقول لك زعما تاكل اللحم، راه غادي هما اللي ياكلوا اللحم ماشي انت اللي غادي تاكل اللحم. الانسان يحاول كايس على راسو شوية، ما يبقاش ضاغط على راسو. والله يدير لكم الخير والله يسهل عليكم واحد واحد. تحياتي للمتتبعين ديالي ديال التيك توك، ديال الفيسبوك، ديال اليوتيوب. الله يدير لكم الخير، حتى الناس ديال الانستغرام، الله يدير لكم الخير والله يسهل عليكم. الا ما تفاعلوا مع الصفحة هذه شوية. وكنبغي نقول للناس هذوك اللي عندهم الماطر كيعيطوا بزاف، ما تبقاوش توصلوا حدا الناس وتبقاو ديروا شي حوايج ديال الدراري الصغار. حاولوا الناس يكونوا غادا مع وليداتها شوية وغادا مع والديها وليداتها، حاولوا تحترموا شي شوية. قال لك احترم تحترم. تحياتي الناس اللي كيحترموا.